هاي على متظاهرين البصرة. هذول عمامه هذول. الآن رمي حي على متظاهرين البصرة. خلينا نشوف شلون القمع منو حاديات، فحادية يرمي علينا، ناس عزل، انطلق علم جايين عليهم، يرمون علينا، نزاعات عشائرية بشمال البصرة، مقتل اثنين مرة. تعرضت للضرب وهذا المصور مالتي قاعد يقتادونه قدامي. اخوان حتى تكون عندكم علم.